ጥምረት ናይ ሰለስተ ውድባት ዝኾነ ኪዳን ተጋሩ ንብሔራዊ ድሕነት ኣብ እዋናዊ ጉዳያት ኣድሂቡ መግለጺ ሂቡ ኣባልቲ ኪዳን ዝኾነ ኣቦ ወንበር ውድብ ናጽነት ዶክተር ደጀን መዝገበ ድሕሪ ምብቃዕ ግዝያዊ ምሕዳር ሲዒቡ ናብ ስልጣን ብዝመጹ ፕሬዝዳንት ታደሰ ወረደ ዝተጣየሸ ካቢኔ ሓቋፋይን ኣሳታፋይን ዘይኮነ ንሓደ ወገን ጥራሕ ዘሳትፍ እዩ ክብሉ ገሊጾም بمسارات حق ستأشياء جزيا بيت مخري ببريزيدنت تدسو ورد زمرح جزيا محدار أفلطو أي هابن زبالو دكتور دجن حزز وعزلو بهراو عرقي كم زي قبلوه قاليتهم أبو ومبر ودب عرنا أي تعامدهم قبرة الله سبوغنهم قدم حزز نبرة أما سرارتا جزيا محدار حقافي أي نبرن زبالو خوينهم حزد مع ناي حادا قود جلات راح يكبلو قاليتهم مكتل أبو ومبر ودب بايتونا أي تيسيف بريهو تقراي أبز التبتاتنا تلو حتى هزب تقراي أبزي تملسلو كونتات نوزي كستخاخل زخ الجزيا محدار حقافي غيرخا تقارو أكيبكا نابحويت من قد خندم ختال خلو زي الساتفة حقافي زي خونا منقستو يتتعيش زلو كبل نقفو كيدان تقارون بهراو دحنات ودباتونات بايتونان عرنان تتخاتتلو مخانو يفلت